انت ايش تعمل بالضبط؟ نكتب. عندي rubrique politique. التصويره هذه نعرفها عاد. خاطرها في ال article نتاع الزميل. زميلي. L'ordre de mission في le 5. واحنا اليوم قد ما هو le 5. شنو كان الجيلي؟ انا نسجل. ما تقولش عاد نعملوا في الضغط. مصادر هاوني فلوس والحساب شكون تخدم. تعرف الموضوع يا ودي، شو مدخلك فيا شو نصور؟ تصويرتك ديما راه اما ماهيش واضحة مليح. نحسوك ماكش صحافي. انا مانيش صحافي. هيا تفضل بابا وضح لنا. نجري على خبر، نربش على حقيقة، نرى كل شيء وما يكبر في عيني حد. نقول اي وقت اللي يلزم، نقول لا وقت اللي يلزم، ونوصل حتى نقول لك برمشي. ما هكا؟ لا. وضحت شوية هكا. أنا مانيش صحافي كهو.